السلام عليكم خاوتنا من الحداده للحداده، نحييكم مع وزارة العرائس. كما عودناكم خاوتنا كل يوم جديد، رانا دخلنا بال couverture هذه loose خاوتنا في الخشين ب l'emballage كفاية منايا loose، هايلة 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 خاوتنا. والسومه ما شاء الله خاوتنا، هذه 260 الف، 260 خاوتنا ب l'emballage مريقله، تروح cadeau تروح هيبة كيما تحب تغطى بها، مهم في المريقل في الهبوب وفي الشبوب. مرحبا بكم خاوتنا. ها هي في الكبيرة خاوتنا، هذه في الكبيرة والالوان تاعها كاع هايلين هايلين خاوتنا. 260 الف فقط ب l'emballage تاعها خاوتنا. زيد واش عندك حسين؟ لي عندك deux motifs ولا motif واحد؟ motif واحد، motif واحد محفره. اسمها غير الالوان كاع فيرساتشي خاوتنا. هذه هاي تاع التاج ومحفره خاوتنا. ها شو التحفر تاعها تاج، تتشبه لل royal تاع بكري حسين. ها ايه هو شبه. هايلة. هذا motif واحد، ايه واحد اخر motif. ها motif واحد اخر تحفر كيف كيف، صح ال design ماشي كيف كيف. واي والله المهم les couleurs كاين، les couleurs ما يخصكش باذن الله مع وزارة العرائس، les couleurs كاين خيرات خيرات تاع الالوان. مرحبا بكم خاوتنا، رانا متواجدين في ولادي عيش فوق البوسطه تاع الجواجله خاوتنا، حي الجواجله فوق البوسطه داخل مركز تجاري marché النور سوق النور خاوتنا. كاين خاوتنا شوية شوية جديد. هذه يا حسين، هذه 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 بلاصة ونص. هذه بلاصة ونص خاوتنا. لا لا هذه تاع deux places، هذه deux places، اي deux places. هذه تاع 100 110، اي تاع 110 شابه، 120 الف هذه خاوتنا deux places، بلاصة ونص. هذه ب l'emballage، هذه بلاصة ونص normalement، هذه بلاصة ونص ايه، وب l'emballage ثاني شابه تاع l'emballage. عرفت نشد معاك. هذه une place et demie 150 خاوتنا في الخشين بالتحفار تاعها toujours، فيها شوية الوان. هاي كاينه هذه اللون، كاينه ال bleu، كاينه هذه، كاينه ال marron choco، وكاينه ال rose. هذيك ب l'emballage حسين، هاي فماي خويا لاباس. عندنا السلة هاي كاينه خيرات خاوتنا، 80 زوج ب 150، هذه تاع 140. هاي 140، ايه 140 ترحل اللوز 140 الف، une place et demie شغل les designs تاع les Mickey فيها شوية الوان. هاي هذا الميكي ما نعرفوش والله ما عرفتو كاع. هذاك دبدوب بيكاتشو، لا لا بيكاتشو ما عندوش، هذا بيكاتشو معروف، هذا مش عارف. المهم تاع الورقة خاوتنا، تاع الوريقه. هذا توما جيري، هذا معروف، هذا توما جيري. كاين الالوان. حل ال rose، هذه هايلة، ال rose تاعها قوة. وش بيه ال rose؟ يعني يحبوه ال rose. شو شابه هايلة خوتنا. ال couvre-lit تاع 550 موجود تاع العرايس، ها 550، trois couleurs كاع موجودين، blanc وال beige وال rose بال dentelle. هنا خاوتنا بزاف demandaو عليه. كاين خاوتنا هذا ال plaid مريقل، عنده بزاف ما دخلش هذا، الالوان كاع كاين. 200 الف les couleurs فيه ثاني، فيه بزاف les couleurs. الصورة تاعو هايلة، تحب فوق ال fauteuil تحب فوق le lit، على le lit وعلى ال fauteuil. هذاك soldé حسين ارحل 160 الف خاوتنا. deux coussins les couleurs تاعهم ها 160 الف خاوتنا. deux coussins couvre-lit زوق البون ريقل ميزان كاين. عندنا هذا ال tapis تاع الصلاة درناه البارح. ايه هذا c'est bon. هذا واش كاين خاوتنا، هذا واش كاين خاوتنا. ما تنساش غير partager الفيديو خاوتنا، رانا متواجدين بلادي عيش حي الجواجله فوق البوسطه سواسوا داخل marché النور، رانا داخل marché النور. كاين couettes خيرات خاوتنا، les couettes خيرات. مرحبا بكم خاوتنا. بارطاجونا الفيديو هذا وتضربونا commentaire مريقل، والسلام عليكم ورحمة الله.